اهلا وسهلا mes amis، ça va؟ لاباس عليكم؟ Alors انا اليوم سيادي قلت نقلب الوجهة ونطلع ندير الدار يتبحروا في كابو نيغرو. Donc تبعوا معايا الاجواء، شوفوا معايا الطريق وغادي نشوفوا par la suite البحر. تبعوا معايا. حنا دابا قابطين الطريق في هذاك le boulevard اللي كربط بين كابو نيغرو وكربط بين مارتيل. حنا غاديين فيه، كيعجبني بزاف بعدا d'ailleurs هاد البولفار هذا. سمحوا لي راني ضاربني البرد شويه، ولكن ماشي مشكل. قلت لكم هاد البولفار كيعجبني هذا، هاد الشجيرات اللي فيه وجا في واحد الهبيطه جا زوين كيعجبني. قلت نشدو حتى هو. كيف كتعرفوني راني كنشد اي حاجة كتعجبني كنبغي نبارطاجيها مع les amis ديالي ومع les abonnés ديالي ومع المتابعين والمتابعات ديالي. ايوا تبعوا معايا سيادي الطريق، طريق tranquille خاوية بخير. Donc كتقولوا زعما راه كابو نيغرو غادي يكون حتى هو، ربما غيكون حتى هو خاوي حيت الطريق ديالو خاوية. هذا في المتمنيات، كنتمناو يكون خاوي. Alors حتى نوصلوا غادي نشوفوه كيف عامل. انا هنا راني قربت ليه. انا دخلت دابا مع كابو نيغرو، غتبان لكم la pancarte ديال البحر ديال كابو نيغرو. ها هي هنايا شاطئ كابو نيغرو. ايوا سيادي من هنايا تقريبا وحنا غاديين دقه دقه والزحام وما نعاود لكمش زعما خليكم حتى تشوفوا معايا هذاك ال parking اللي كان بان شحال هادي قال عليه الملك زعما غادي يكون à 0 درهم. احنا غادي نشوفوا دابا كيف عامل حتى هو. انا بنت ليكم، انا كنت j'étais au volant. D'ailleurs هنا كيكونوا les virages، c'est normal واحد غادي يمشي بشوية. دابا واش نقول لكم la rétrospective، نقول لكم من الاخر ولا نخليكم تشوفوا بعويناتكم؟ والله ما عرفت، تبقاو متبعين حتى تشوفوا كلشي بعينيكم، ما نسبقش لكم الاحداث. Alors تبعوا معايا الاحداث كاملة. انا غادية دابا قريبه دابا هنا ال parking اللي كنهضر لكم عليه، قريبه ليه، وراكم عارفين بين مارتيل وكابو نيغرو راه قريب الحال. Surtout حنا جينا في la fin ديال مارتيل اللي قريبه كابو نيغرو، يعني عندنا un boulevard اللي هو هذاك الطلعة اللي طلعت في داك البولفار اللي قلت لكم عليه كيعجبني، هو هذاك الفاصل بيننا. Donc خاصنا مع الطنطينه مع الشموسات خاصك ضروري تهز معاك الطوموبيل، c'est normal. Les gens sportifs يقدروا يطلعوا على رجليهم ماشي مشكل. المهم اسيادي حنا غاديين دابا هنا غير شوية ديال الطريق ومع كاين الزحام راه حنا غاديين وكنوقفوا، غاديين غاديين غاديين. بعدا راني ديت الدار حتى الجوية ديال 15 بحال هكاك عاد باش مشينا. ولينا راه كنصهد بزاف اليوم، قلنا زعما نبدلو الوجهة. ايوا نتوما غتشوفوا معايا شنو la surprise غتشوفوها بعينيكم. Donc هنا راني غندخل تقريبا لل parking. هذا هو ال parking اللي كانوا هضروا عليه شحال هادي وبينوه je pense في دوزيام ولا ما نعرف. بينوه وكان هضر عليه سيدنا باللي غادي يولي زعما 0 درهم، و effectivement في هذيك الوقيته راه ولا 0 درهم. ولكن دابا راكم عارفين la cadence ديال الناس، كلشي كيطلع لتما، كتعمر الدنيا، كيوليو les gardiens، c'est normal خصك تخلصهم. Et donc pour information راه ولا à 10 درهم. Donc هنايا راكم كتشوفوا طوموبيل على طوموبيل، كاين الزحام راه بزز باش لقيت بلاصة وخليت له deuxième position. بحال اللي كتشوفوا الطوموبيلات واقفين تقريبا deuxième troisième position حيت ما كاينش البلاصة. خليت له les clés حتى لقى بلاصة ومن بعد بابا récupéra les clés de la voiture. Donc قلت لكم كاين الزحام في هذا ال parking بزاف حيت تقريبا كاين غير هو اللي هنايا. Et donc كلشي مكبوب عليه. انا في الصراحة ملي كيكون الزحام بحال هكا j'aime pas، ما كيعجبنيش الحال، j'aime pas الدنيا كتكون عامرة بزاف. هي هو من حق الناس يخرجوا، je suis d'accord، ولكن انا زعما j'aime pas البلاصة اللي كتكون عامرة بزاف، كتخنقني. المهم حنا انا savais pas بلي غادي نلقى هاد الزحام، وربما دابا مع la fin des vacances واقيلا الناس كيبغيو profiter le maximum قبل ما يرجعوا في حالاتهم. Et donc سيادي هنايا راه je suis à deux pas de la mer، جوج خطيوات ونكون في البحر، ولكن راه هاد الزحام هو اللي ça bloque، هاد الزحام هو اللي ça bloque. Alors دابا انا خرجت من ال parking finalement، غادا البحر، عندي غير هاد اللعيبة كندوز عليها باش كنهبط من les escaliers هنا في كابو نيغرو كيف قلت لكم. تبعوا معايا. هو البحر كابو نيغرو خلاها الوالد والوالدة، قال لك في الثمانينات وفي التسعينات، قال لك انت كتلقى parasol هنا و parasol لهيه، ويلا سمعتي كتسمع غير l'anglais والصبليونيه خدامه. ودابا سيادي المغاربة ديالنا تبارك الله ولا كلشي مسافر، كلشي خارج وداكشي الحمد لله. المهم الله يرزق الجميع. و المهم les choses ont changé، كلشي تبدل. قليل دابا اللي غتلقى مثلا des étrangers هنايا. شوفوا الزحام، شوفوا les parasols، شوفوا شوفوا شوف بزاف بزاف بزاف. عرفتوا راه ماشي غير الزحام، شي حاجة اللي راه فايته الزحام vraiment. غاديين وكنتخطاو كنتخطاو الناس اللي مسرحه رجليه كنتخطاو. لا بزاف عامر بلا قياس. وانا كيف قلت لكم ان البلاصة العامره ما c'est normal، انا معايا الدراري الصغار ما يمكنش لي غادي نجلس اللور، خصني نجلس قريبه ليهم لا يوليو يتوضروا ولا توقع لهم شي حاجة، نكونوا قرابين ليهم، ما نقدرش نجلس اللور. مازال كون كنت بوحدي نقدر نجلس في هاد les relax اللور، بالحق معايا الدراري الصغار je dois me mettre tout devant باش نبقى عيني عليهم، حاجة اللي باينة soit انا soit ناس اخرين، فهمتوا. ولاني انا الزحام بحال هكا ما تشوفوش هنا ما كاينش الناس، هنا ما جالس واحد، كلشي جالس في les parasols، وكلشي parasol على parasol كيف قلت لكم، كلشي خارج، كلشي مع الصهد اليوم بزاف. Et donc كلشي تقريبا خرج. هذا بابا اللي غادي قدامي je l'ai masqué هنا. صافي هنا تخطيت اللي تخطيتو، وصلنا للبحر finalement، درنا ال parasol vraiment القدام كاع باش نحضروا الدراري. الدنيا عامرة. المهم دوزنا واحد الساعة ونص، قلت للدار يلا نرجعو في حالنا. الله يجعل البركة. صافي داكشي اللي كان. انا قلت لكم بلاصة العامره ما كتعجبنيش الحال، ما كيعجبنيش، كنضيق، واخا هي زوينة وهي فروجيه وهي كتبرد وكل شيء، ولكن انا j'aime pas بلاصة ديال الزحام. بحال كيولي عليك الهراج في جنابك، ما كتبقاش جالس مرتاح، فهمتوا. ايوا سيادي قلت لهم يلا نمشيو، قالوا لي صافي، قلت لهم صافي الله يجعل البركة، تبحرنا شوية تبردنا شوية، يلا ادى العصر. الوالد كان صلاه نيت تما في البحر. ايوا قلت ماما يلا نصليو العصر ديالنا في الدار، وباش نيت ما يلحقش علينا المغرب، واخا هو راه كان باقي الحال على المغرب. كيف قلت لكم سيادي، قال لي بابا وماما في الثمانينات وفي التسعينات كنتي كتسمع غير l'anglais وكتسمع غير l'espagnol هنا في كابو نيغرو، دابا كتسمع جميع اللهجات المغربية au bord de la mer، كلشي كتسمع، كلشي كتسمع. ايوا صافي خدينا الطريق، حنا طالعين دابا. شوفوا مازال الناس جايين هابطين للبحر دابا، راه حيت كيكون دابا المغرب باقي بعيد، راه كاين كاع اللي كيعوم في الليل، كاينين ماشي ما كاينينش. المهم دابا يلا تقريبا واحد شوية باش داز العصر، انا قلت للدار يلا نمشيو، حيت قلت لكم هذاك الزحام ما عنديش معاه بزاف. صافي حنا غاديين فحالنا. قلبوا لي على الطوموبيلات. شوفوا غير باش تشوفوا الطوموبيلات garées زعما stationnés، غادي تعرفوا باللي راه الدنيا عامرة بزاف. راه كاين كاع اللي كان واقف فوق التروطوار والله. Pour information، راه كاينين طاكسيات كبار اللي كيجيبو هنا كابو نيغرو وكيوصلوا لمارتيل واللي يقدروا يديوك لتطوان. المهم كيجيو طاكسيات كبار هنا كابو نيغرو، ماشي ما كاينينش. كيجيبوك الاحريق ولا كيجيبوك الميرامار ديال مارتيل ولا sinon لتطوان. انا كنفيلمي لكم باش تشوفوا معايا و الناس اللي ما عارفينش يعرفوا هاد البلاصة هادي، وعلاش لا تا هما يجيو ان شاء الله في شي صيفية. دابا ال congé سالا تقريبا والعطله سالات بقات غير السيمانة الماجيه صافي. وراه كاين الناس اللي كيجي في شهر 9، ماشي ما كاينش، كاين الناس اللي كياخذ ال congé حتى لشهر 9. ديال الصراحة d'un côté كتكون الدنيا خوات كيتبرع شوية، ولكن دابا اللي عنده وليدات صغار خصهم يدخلوا l'école ما تكونش بامكانه يجي في شهر 9، فهمتوني؟ Donc كيجي يتزاحم حتى هو مع الناس في شهر 8 ولا في شهر 7 والسلام. وهذا هو الشارع اللي قلت لكم كيعجبني، هو هذا. Donc هذا نيشان كيوصلك لمارتيل، هو هذا كيجيبك من المضيق بعدا وكيدوز على كابو نيغرو وكيديك لمارتيل. عرفتوا انا فايت لي جاية لهنا في فصل الشتاء، واخا الجبال واخا تيكون الحال بارد، ولكن كتعجبك الدنيا، كتكون الشتا صابه وثاني منظر اخر، والله الا منظر اخر زوين زوين. ماشي هاد البلاصة، هاد الشمال كنقول انا الشمال كامل بصفة عامة راه زوين، ماشي ما زوينش. قلت لكم الشمال بصفة عامة راه زوين زوين وفيه ما يتشاف والبحر ديالو زوين، وكيكون surtout كيكون الامن والامان، كيكون البوليس تبارك الله موجودين هنا في الشمال، حيت كيكون الملك ديالنا سيدنا سوا مبحر في الشمال هو والاسرة ديالو، et donc c'est normal تيكون محضي تيكون مامن، c'est normal. صافي انا دابا جاية في الطريق غادية راجعه للدار المارتيل، وكنوريكم الاجواء هنايا في الطريق. هنا كاينين de beaux restaurants هنايا، ومازال كيتبناو d'autres immeubles. هادو des immeubles، ما عرفتش شنو سميت هاد la résidence، قريتها mais ما عقلتش عليها. هادو تا هما سبحان الله. اليوم كان واحد الشرقي، واحد الطنطينه قبيلة كنت خرجت فطرت في الكافي هنا à côté في la résidence، عرفتي ما قدرناش نمشيو على رجلينا، et donc خدينا الطوموبيل باش نزلنا، ولينا كانت طيبة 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 بزاف سخونة. داكشي علاش قلت اللهم نمشيو نتبردو شوية في البحر، واخا كتبقاي قابله البحر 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 كتعيي منه. المهم ماشي مشكل، قلت لهم يلا نبدلو la direction. صافي شي فين كيبان لكم هذوك الرايات، من تما وصلتوا لمارتيل. دابا صافي راكم في مارتيل، من هاد القنطرة هادي راكم محسوبين على مارتيل، وصلتوا. من هنا Donc هذا le côté ديال مارتيل اللي من الجهة ديال كابو نيغرو اولا من الجهة ديال المضيق، حيت مازال كاين الجهة الاخرى اللي من الجهة ديال الكليات مثلا، على حساب من اين جهة غتدخل مارتيل.